الريحة. هذيك بطاطا دير هاكا. لا. السلام عليكم جماعة الخير، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. كالعادة محمد صديق بوختاش في مغامرة جديدة ورحلة جديدة. ثاني رحلة في الموسم بعد الخرجة تاع المرة اللي فاتت تاع غرس مليونية، وكالعادة مع صديقي الأخضر. وراه عندنا ذي الخطرة راه عندنا ضيوف. لطفي معاكم، تشرفنا بالمجموعة والزيارة الجميلة. هي الحمد إن شاء الله لله. الأخضر هذا راكم السلام عليكم. صاير، راه صحتكم راكم تكونوا معنا. هذه هي. وعندنا الاول عندنا عبد الله، ها هو عبد الله. عبد الله اللي هي قلب الدنيا كي راهي لحد الساعة راه كاين الاستمتاع. وها وين اخوه التوأم هذا عمر. عمر راهي مريقله، راهي بعيدة، راهي بعيدة الحياة عيدة صاحبي. ورانا رايحين كالعادة اجمل منطقة في ولاية تيارت، غابه سيدي محمد كزول هي الوجهة ان شاء الله. هذه هي. هيا مرحبا بكم معنا في الرحلة. الاحمر الاحمر. هاي هذه يعني تشوف، نشربوا شوية ماء ونتكلوا على الله. القلعة تاع الماء خليها برا نشربوا منها. علاه قلت لك هيا بسم الله. هذا الشاب هذا قهوة هاو يا رسول الله. صوتي هذا انا كاين قاعد عبد الله. عبد الله وعمر، المهمة تاعكم الأولى روح من الشجرة دبر على عصا باش تمشى به. اي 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 منيح، لازم لك العصا كي تكون تمشى. لا رانا في الغابة، رانا في موطن الحيوان، غير حد يذكر فينا. هيا المهمة الأولى، اي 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 بنسلموكم المشعل. اروح نصور هذاك المشاهدين كاع يعطوك التنقيط، يقول لك هذا لا مغامر ولا مش مغامر. ها وين؟ يدي مطرق. ها مطرق، ها مطرق، راه فيها زوج كاع. هاك العصا تاعك، زيد هذا تاع عبد الله، زيد قرب منه هي شوية. هاي بصحتك. هاكا تمشى يعاونك في المشية. هاي شيخ ولا يطيب صو. قبل المساجين طيب شاب صح معليش. نستمتعوا بها يابسة خضراء كل شيء. هنايا عبد الله قيس الاخر تاعك هو اللي هاكا وروح شاب، ما تروحش هاكا، روح هاكا مشى شاب وحرجوا الحجرة، ما تديرش كراعك فوق الحجرة. كيما هذه واياك واياك واياك، هذه واياك تدير كرعيك عليها صاي، ها وين هذا normal صح، هذه واياك صاي. هاي حبه حبه دير الحصى تاعك، خدم بالحصى خدم بالحصى. خاطع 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 خاطع، مهود حدوره ويديك في زوج ما باش يخدموا، خاطع جدا. قرعه تاع الماء ديرها في sac à dos، ديرها في هذاك مهود حدوره، ما كاينش كاع منها تقعد يديك هاكا ما رفت فيهم حاجة، اليد ترفد الحصى برك. قيسها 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 قيسها، راك مهود حدوره يا صاحبي. هيا الخضر وراكم وراكم. اي ايه هذه غابة سيدي محمد كزول، هذه هي، هذه شوف هذه la zone تاع بلوط، هذيك وهذيك وهذيك كيما راهم دوك الشجار الصغار هذا، هذو كاع تاع بلوط. روح تشوف هذيك، انا نقلع شوية سقوقي ونجي. صح ها شوف سقوقي، نقلعو حنا شوية سقوقي ونشوف. الريحة تاعها والله الا كي نشمها نشم ريحة الشتاء معاه. هل تشوف هذا؟ ايوا هذاك غادي نعمروه سقوقي، هذا يتعمر سقوقي هذا، لا هذا الجيب. ها وين عمر؟ ها وين؟ ها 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 وين هذاك المقوي ذاك؟ ها وين؟ وين راه؟ ها وين؟ ها هاي اقلع ديرها مزوج. هاي من فوق الفوق. ها وين؟ ما يلحق. هاي هذا ها شو. ايه اللي يعطي سهل يستاهل. ايه شابه هذه. الاول اللي كلناها ماشي مرة. ايه الاول ماشي مر، بصح هذا كاع راه طايب. الشجرة ثاني تلعب دور جماعة. هاي عطونا شو حبه ذوق. خاصر خاصر. وتشوف اللي تسيبها مثقوبه عرب، اللي تسيبها مدوده من الاخر. تسيبها خاسرة. هاك شو امهم هاي. شوف عندك مثقوب يمكن الخوف. لا طايحة. هاي الدودة تاعها، شوف شوف هاي الدودة شو كي تسيبها دايرة. هاي الدودة كي تسيبها خلوه مثقوبه عرب باللي مدوده. دوده انا ثاني. حيري نشفى. نشفى نشفى وش انا نحضروا الجفاف هسه. تيارت مهددة بالتصحر. الريحة حبة تاع بلوط. ها الزوجة ها طايح البلوطي في الأرض هنا، طيح الريح. ها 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 هاي وين ها مطيحه الريح هنايا كاع. ها فوائد الريح. حلوة شجرة زينة هذه. ها الشجرة الكبيرة اللي فوقنا راه مطيحة الريح. ها طايح ها ها مكشوع عمر. ها هاي هاي واحدة. ها ها الزوج. ها هاك هاك عمر. هاي وين الريح الريح راه مطيحه تاع هذه. كثر البشر بس الريح. انا ليش الريح؟ ماشي لا تخسر ماشي. هاك هاك هاك. الحمد لله. هاي هاي وين عمر؟ عبد الله. كل عمر هذا. السلام ورحمة الله. بسم الله. مشي مريح كاع. ربي يعاونك خويا. الله يحفظك خويا. ربي يعاونك. لا لا كان حتى واحد هو تاع ليبر. هيا على ربي. هاي سهل. ستار ستار. السلام عليكم الشيخ زينت. هاي يا عبد الله. هيا خيرنا بلاصة ما نولدوش العين. هاي شوفوا العين كي راهي دايرة. انا بانت لي 99% نجيبوها عند العين. عند العين الاخرين اللي دايرة حالهم. تخشنوا شوية. عمر تراجع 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 الى الخلف، تراجع الى الخلف. حدوره هنا يا جماعة. اي حبه حبه. روح منا روح منا روح منا روح منا. حدوره يا جماعة، هذه حدوره راهي الحشيشه هنايا تبان لك. شوفوا جماعة هاي طريقنا، ها راهي وينه، ها راهي وينه. ما نهودوا مع هذه ونروح. صاي جماعة هذه الحافة ايفيتوها لنا، هاي طريقنا يا جماعة. لا بغيتوا ربي يديكم خدموا لنا باليدين هنا. اروح اروح منا اروح منا اروح منا اروح منا اروح منا، ما تجيش منا، اروح منا. هاي بقرة يا جماعة. هاي يا جماعة هاي وين طريقنا، هاي. هيا هنا بالمطرق بالمطرق بالمطرق. قص المطرق تاعك صح، خلي صح خوي شاي هذيك اللي رافدها شتاهي كاس ولا شتاهي؟ قيسه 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 قيسه، خلوها باش البقرة تفوت، راهي خلات الشرب تاعها. ها والله خفوا لها يا جماعة، خفوا لها، راهي تعيط. حرز الاخضر الاخضر الحافة هنا الا بغيت ربي يحرز. لا لا كنا نمشي. هاي خليها طول هالطريق باش تروح. ورا البقرة. ها راهي وين، ها راهي وين، هاي تعيط للشرب تاعها. هيا امشي. ها جماعة ها بشوية، يديك خدم بيديك خدم بيديك، يديك والعشاء. هاي روح مني، هاي راحت مسكينة. ها هي هذه هي البلاصة الشابة. هنا عندك الماء بصح اشتاهي هنا ما عندناش الحطاب، الحطاب تما لازم نسقروا مليها شوية. لا ريحو الا هنا نروح نجيبو الحطب. تروح تحتاطب. هاي واروح حط الامتعة شربوا ريحوا بوز ما ديها نبداو في نصبوا في النهار. ها واحد مخلينا بصله، ها مخلي لك باش دير البصل للسلاطه. تشعل لنا النار اليوم عبد الله، لازم الغابة تلهب لها جدها. هاكيك. يا عمر قيسها قيسها قيسها. اسمع هنا، روح من روح، هاك هاك حطها تشوف. بلعبوا لي هي. اروح تشوف عبد الله، عبد الله عمر، اروح تشوف معي، اروح. اروح اروح، هاي الشجرة طايحة. حرز هنا، حرز الود. هاي الشجرة طايحة. لا تنقيش لك. روح انا ندي هذا. هاك عبد الله. هذا تشال. واه. زيدونا تشوف هذا الصغير صغير، لوح كاع الصغير، كاع الصغير، كاع الصغير جيبه. حنا ترفدها بالتراب عبد الله، خاص ترفدتها بالتراب ما درنا والو. عاود قيسها في الوسط هاكي. هاي زيدونا تشوف اللوح الصغير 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 هاكيك هذا. عندنا مازال. زيد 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 شو صاي صاي الهيشر صاي اللوح صغير هذا عمر. هذا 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 روح شو جيبه لي. فرناتشو. اصبر شوف، اصبر تشوف، اصبر تشوف. طالع خاصنا اللوح دروك هذا اللي قبض لنا النار. ايه هذا قلت لهم انا ساعة قعدوا كاع يخزروا. شو قلت لهم؟ زيد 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 الصغير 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 الحجر هذاك اللي يابس تصيبه في الارض طايح. هذاك مليح. اسمع اصنع تشوف اصنع عليها كي المثلث. زيد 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 زيدونا شوية، زيدونا شوية. صافي كتسي. صافي. محمد عطينا الادوات من نقوم. تاش ادوات؟ هل واه واه هرم في الجيوبه. هذا دوش وميضاء في نفس الوقت. كي السباله ما توليش تروح حتى تروح عليها، نديرو هنا تحت الشجرة ونخلوه. اروح عمرها، روح عمرها مني. هاي صاي عمرها مني. روحي مني يتعمر. واه هي بزاف عليك، بزاف عليك، راك تثقال هذه. هاك شوف. هذا راه يتعمر. شو دوش هذا؟ دوشو بها؟ دوش ونغسلو يدينا بها. اعطيني اعطيني شوف، اعطيني. ليش شوفي راك تبدا تثقال هذه تولي فيها 25 لتر. قارع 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 اصبر. الله يسلمك. جبنا زعيم بسباس. تصبر تضرب في البسباس، تصبر تضرب في الاخرى. في الاخرى. شابه شابه بزاف. هذا خبز هذا هذا في الاخر هذا. لا لا بدون الاخر. لا يسمعهم. عبد الله يحفظكم. شبا نديرو دروك عبد الله؟ دروك السلاح تاع الغابة قال لك وإياك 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 تخرج للغابة بلا ما يكونش عندك هذا المقاروني. نسى الخيمة، نسى كلش، بصح وإياك تنسى المقاروني. هذا هو السلاح تاعك. عاود انت. معليش دروك مازال الحال. دروك ويطيبه يطيبه ولو كان تاكلها خضر. بصح على بالك ما دريتها مع حكيت لك من النار. لا وراس كالوب. قيس لك الزيت تاع الطون. ماذا بيك هاك. هذيك هي ال D3 مع ال vitamine A B C D. هاي هاني اللي قلت لك. مريقه كاع. هذا يروح جيب معاك الزيت وجيب معاك الاخر يا. هيا شبيبة وانت اللي شو قاعد عليه. هاك كون حميته هنا، هاك اديه هنا وحميه هنا. شوف محمد مرقاز قاعد ديرو وحده ودير فيها وحده من هذا. مو طايب مو طايب. الضربة هاك. لا. طايبه. قلت لك تضرب واحدة، واحدة complet، ما تقول لنا طايبه بس طايب. لا لا، ان شاء الله واحد مالك نقبل ريم. قالت هذيك بطاطا دير هاكا. باش النو. لا. تربى تربى ما تطيقش. ودي تونس تغبني والله. يا حسرة. يعطيك الصحة. باك الاخضر. الله يستر. شنو يا باشا؟ والله تحفة. والله الا الاخرى الزوجة تاعها. تمسح. والله لا كنت هذه زوج. والله لا زوج. ما كاينش بزاف. كول كول. خلي والله خلي. خليه الشاشة خليه. عيب عليك. كنا كاع زوج زوج واحدة واحدة هذا مختار. أصبر جبت قنطار. قلت لك زيد وانت قلت لا. كيلو. خلط راه تخلط. هنايا ملي تدخل كاع هذو كاع رايحين يتخلطوا في الكاش، كاع غادي يشربهم هكا. ثم انا نسبق لهم بلا سبق لهم الهضم. قلنا جوج تقال ما يمشي. المرة الجاية. المرة الجاية المرة الجاية. هذا تاع دجاج. هذه لوسان. نديروها واحدة واجدة. هاي نتفاهموا المرة الجاية ماشي كما. لا نمشي نتفاهموا تاع كل حوت يجيب واحد. يا. الأخضر الملح عليه. مرة جينا عليه الملح وجي أطل. هذا الزوج طبنتها. الجاي واحد واحد. شوية جي معنا. معنا. كاش كاش من هي يا جماعة. جبت العيش كيف؟ كاين جوج طابة ما عندي. ما عندي جوج طابة ما عندي. جيبوا جيبوا. كاين تيروكسي وانت. لا هذه بروح هذه تقاسم بعد. ديرها غير الخمسة. هذا السباق. السباق. صعدك تدلك. ما نحكيكم ولا ما نحكيكم؟ الحياة هذه المال لا يجلب السعادة، فاهمني؟ ما كنت خوتي يا لا لا عرفت يا خاف ربي يا اموري. راه داير درس. نديركم درس. يعني ما سمع عطونا. يا جماعة الخير، إلى هنا كانت نهاية الرحلة، وفي رحلة أخرى إن شاء الله. هاي السلام عليكم. لا لا لا. خليها انا بنتقلوا عليها. خليها.